بدأت الفتوحات بعهد الرسول عليه الصلاة والسلام، واستمر التوسع بعهد الخلفاء الراشدين، ولكن وصلت ذروة اتساع العالم الإسلامي مع الخلافة الأموية اللي استمر الحكم فيها لمدة 91 عام. كان أقصى اتساع للعالم الإسلامي بعهد الخليفة الأموي العاشر هشام بن عبد الملك، حيث امتدت حدوده من أطراف الصين شرقا حتى جنوب فرنسا غربا، وضمت المناطق الشمالية من إفريقيا والأندلس والمناطق الجنوبية من آسيا الوسطى. الخلافة الأموية هي ثاني خلافة بتاريخ الإسلام بعد الخلافة الراشدة، عاصمتها مدينة دمشق، وكانت المرحلة هي مرحلة الاهتمام بفهم القرآن، مرحلة الفتوحات والتمكين والتنظيم الإداري ونشر الإسلام. لم يهتم سكان الصحراء بالفن على غرار غير من الأمم ببادئ الأمر، حيث عاش المسلمون بأوائل القرن الهجري حياة متواضعة مستمدة من حياة الصحراء ومتطلباتها البسيطة. لكن مع الفتح الإسلامي بدأ التعرف على حضارات الشرق والغرب. إيوان كسرى هو قصر من قصور مملكة الفرس في بغداد العراق، وهو يدل على مدى تطور العمارة بهذاك العصر. وهذه صورة رقمية لما كان عليه هذا القصر، طبعا هي صورة تخيلية من الواقع الموجود. من الجهة الأخرى في عنا فن الفسيفساء البيزنطي. هذه الجدارية هي ببازيليك سان فيتالي رافينا بإيطاليا بالقرن السادس الميلادي، وهي جدارية تانية. طبعا رافينا هي مشهورة بالفسيفساء وهي حتى الآن، فلذلك بنشوف أنه هذه الأمثلة بتدل على ما كان عليه الفن من تطور معماري وحرفي بهذاك العصر. مع الخلافة الأموية ابتدأ تأريخ الفن الإسلامي، لأن وقتها بدأ الاهتمام بالعمارة والفنون الحرفية. الفيديو المقبل حنحكي عن قبة الصخرة بالقدس، وهي أحد أهم معالم الفن الإسلامي اللي أنشئ بالفترة الأموية.